حيكون في هارد كوبيز ورا، حيكون في عليها اللينك. Yeah, you'll need a digital copy, but I'm sure we can manage that. Yeah, a digital copy. Yeah, an electronic copy of the PowerPoint. Yeah. The UNESCO framework is being used across the world. اليونسكو framework، طريقة اليونسكو في تدريب الطلاب تستخدم بمختلف في بلدان كثيرة من العالم. And you'll find many references to the teaching of 21st century skills. Okay. Under the UNESCO framework? As part of that, and then additional references. وتعليم في القرن ال21 ومهارات to be successful now and in the future. يعني كلها هاي resources، موارد لتحضير المعلمين أو مساعدتهم في إنه كيف يطوروا في القرن الحالي مهارات التقديم والتعليم. But we do need to be critical, as many of these frameworks are promoted by the technology companies. فلازم يكون عندنا قدرة على النقد كافية، لأنه معظم هاي أكيد أو كل، إذا ما كانش كل هاي البرامج من شركات التكنولوجي اللي بتحاول طبعا تروج لسلعها، فهي أحيانا بتكون سلعة مش بالضرورة تكون مفيدة لنا، فإحنا لازم يكون عندنا قدرة على التفكير الناقد وانتقائيين نكون basically بدي فينا. So use what helps you, but don't trust it all. استخدم اللي بيساعدك بس مش بالضرورة تثقوا فيهم ثقة كاملة، يعني البرامج هاي اللي بتشوفوها يعني يكونوا انتقائيين. Briefly, I want to mention the three components of ICT: information, communication, and technology. فبده هو يقطع information المعلومات، computer communication التواصل، وتكنولوجي التكنولوجيا. بده يقسمهم I in ICT. هي مادة تدرس بالمدارس ICT، information communication technology. Perhaps reflect on what you're already good at and what in your school you could improve in each of these three areas. ممكن إنه الواحد يتأمل ويفكر بإيش هو نقاط القوة بس يعني اللي عندنا أو اللي عند هذا، وإيش نقاط الضعف، ونحاول نشتغل على نقاط الضعف. The internet is enormous, more than 10 billion pages. في أكثر من 10 مليار صفحة على الإنترنت، كبيرة كتير. But this means it's essential that we teach critical use of information resources. فإذا برضو كيف نعلم حتى التفكير الناقد، وإحنا ممكن نكون نموذج بإنه نكون برضو إحنا انتقائيين وناقدين لكل الكم المهول من المعلومات والويب سايتس، مواقع. There are some very good resources to help with this on the internet. في كتير برضو موارد على الإنترنت تساعد كتير. This is one of my favorites because it has downloadable resources. لأنه في هون أشياء تقدر تحملها وتنزلها من الكمبيوتر، فهو هذا من مواقعه المفضلة. Again, you'll also provide the links. برضو اللينكس حتاخدوها، فهو واحد من هذا critical thinking هو التفكير الناقد عموما، وهو يعني مفيد للطلاب وللمعلمين إذا It's important to make these critical thinking resources fit your own culture and context. بالطبع طبعا الموارد هاي لازم تكون ملائمة لثقافاتنا وعاداتنا والباك جراوند تبع طلابنا أو تبعتنا إحنا. But the internet is also a source of all kinds of new information. كمان هي مصدر لكل أنواع المعلومات صارت الإنترنت. If this loads, this is a virtual museum. أوكي، فهو هذا متحف virtual again. افتراضي يعني ممكن جولة تاخذها جوا المتحف عن طريق على الكمبيوتر بدون ما تروح للمتحف.
This is in Spain, في إسبانيا. and it lets you walk around the museum as though you are nearly there. وبيسمح لك تاخذ جولة في متحف في إسبانيا كأنك أنت هناك تقريبا. بتحس حالك أنت كأنك بالمتحف وبتاخذ جولة داخل المتحف. So you can give students experiences that they cannot have firsthand. فأنت بتعطي فرصة للطلاب إنه يختبروا هيك تجربة ويحسوا حالهم كأنهم هم زاروا هذا المتحف وأخذوا فكرة عنه. ممكن ما تصح لهم أصلاً هاي الفرصة. Yes, no, that's fine. The communication in ICT. التواصل أو كلمة الcommunication السي هي التواصل بالICT. It sounds like many of you are already using. يبدو من نقاشاتكم يبدو إنه already أنتم عم تستخدموها وعم تتواصلوا كثير وعم تستخدموا التكنولوجيا للتواصل. But new tools like wikis or Twitter offer opportunities to be explored. ففي أدوات جديدة كمان على تويتر على ويكيز برضه ممكن الواحد يستكشفها ويشوف فوائدها. Educational wikis, best educational wikis. The advantage of something like Twitter is students subscribe, so you don't have to keep a list of all of their emails. شغلة مفيدة بتويتر إنه إذا هم كلهم مسجلين بتويتر أنت مش مضطر إنك ساعتها يكون عندك إيميلاتهم للطلاب، تقدر تستخدم تويتر وتتواصل معهم. وفي زي ما البرزنتيشن بتقول في 100 طريقة إنك تدرس أو تعلم باستخدام تويتر. Then, in terms of technology, there are new tools for learning becoming available all of the time. في أدوات هلأ ما متوفرة تكنولوجيا يعني. This site gives an idea of just a few. iPads, podcasts, digital cameras, other devices using GPS or handhelds. وكثير من الأدوات والأجهزة اللي زي الGPS وغيرها عم تستخدم برضه وعم بيدخلوها على المدارس ويستخدموها في التعليم. As well as specific resources for teachers and for teaching. وكمان موارد للمدرسين مثلا National Library of Virtual Manipulatives المكتبة الوطنية برضه This is a library of resources for teachers to use to teach aspects of mathematics. مكتبة افتراضية برضه لتدريس الرياضيات بكل فروعه زي الجبر وغيره. That can be used by students on computers or by the teacher on a projector or whiteboard. فممكن الطلاب يستخدموها بكمبيوتراتهم أو المعلم ممكن يستخدمها عن طريق آلة العرض بالصف لكل الصف مع بعض. But I returned to my conclusions from yesterday. بده يرجع للخلاصة اللي كلمتكم عنها بالأمس إذا كنتوا حاضرين. We must start from teaching and learning. لازم نبدأ من التعليم والتعلم. What is it in your school you think you can improve with technology? إيش اللي ممكن نحسنه في مدارسنا في مجال استخدام التكنولوجيا؟ Technology may not always be part of the solution. ممكن التكنولوجيا ما تكون جزء من الحل. Encourage teachers to adopt technology critically. أو يجب تشجيع المعلمين على استخدام التكنولوجيا ولكن بطريقة ناقدة، مش بس تكنولوجيا من أجل استخدام التكنولوجيا، بس تكون من أجل نتائج محددة. My personal view is that the best way to do this is by getting small groups of teachers to work together.
ومن تجربته الخاصة بلاقي إنه أفضل طريقة لهيك إنه تجمع مجموعات من الأساتذة يتبادلوا الخبرات ويتناقشوا ويفكروا مع بعض بكيفية استخدام التكنولوجيا بطريقة ناجحة. Perhaps 2 or 3 teachers wanting to explore how to use a whiteboard best in science. ممكن معلمين أو 3 ممكن يقعدوا يستكشفوا مع بعض كيف يستخدموا السمارت بورد أو السبورة الذكية بتعليم وحدة معينة أو مادة معينة. Or how to use iPads to support reading English. أو كيف نستخدم الآيباد عشان نشجع الطلاب على إنهم يقرأوا باللغة الإنجليزية مثلاً وبالتالي تتحسن لغتهم. Or Twitter for homework. أو كيف نستخدم تويتر عشان نعطي واجبات منزلية. What's important to them to help solve a problem that will improve learning for their students. يناقشوا كمان إيش المهم بالنسبة لهم، إيش المشاكل اللي بدهم يحلوها عشان يساعدوا الطلاب. This of course requires time and support from the administration and the head teacher. طبعا هذا كله ما بيحصل إلا بدعم من الإدارة وتعطيهم وقت، دعم يعني عن طريق إعطائهم وقت وأي مجال أو أي شكل من أشكال الدعم عشان يتشجعوا إنهم. And they must be encouraged to look beyond just the use of technology to the learning that technology supports. لازم تشجيعهم على إنهم يطلعوا إلى ما بعد استخدام التكنولوجي، ما يكون بس استخدام التكنولوجي ولكن كيف استخدام التكنولوجي حيحسن تعليمه. I wish there was more time to talk, but we have another presentation, so perhaps a few short questions before يا ريت عنده وقت أكثر إنه يحكي، في عنده كثير يحكي بس عشان محكومين بالوقت، بس إذا في questions أي حدا عنده أسئلة تفضل بالأسئلة. or they can ask me questions. I'll be here for the rest of the day. هو حيكون موجود خلال النهار برضه بأي وقت إذا حبيتوا إنه تسألوا أي أسئلة أو تتواصلوا معه أو تتناقشوا معه مطولا، هو موجود هون وحيكون سعيد إنه يجاوب على أي أسئلة. The last one is encourage teachers to adopt technology. Sorry, encourage teachers to adopt technology. Yes, positively, but critically. or not. No, critically in the sense, how do you judge it's working? Is it but or not? Yeah. But critically. No, I think they should be critical in the sense that you should not assume technology will bring with it benefits for learning. It can, but it's not automatic. هي ما بدنا نفترض انه بس مجرد استخدام التكنولوجيا له فوائد، يعني هي إلها فوائد بس ما دائما نفترض انه هي في فوائد، عشان هيك لازم نفكر بطريقه ناقده ونشوف انه قد ايه مفيد هذا الاستخدام المعين مثلا للتكنولوجيا، قد ايه فاد بالعمليه التعليميه، قد ايه استفادوا منه الطلاب فعليا ولا بس استخدمنا التكنولوجيا. Perhaps I should have used the word carefully. Carefully, yeah. So to replace critically. Yeah. ممكن إنه بحذر، يعني استخدام التكنولوجيا بحذر وتقييم فوائدها. Okay. Okay. Thank you very much. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في البداية أعرف بنفسي المهندس إبراهيم القيسي، مكتب التربية العربي دورهام. طبعا يمكن تعرفون أن مكتب التربية العربي دول الخليج منظمة إقليمية خليجية تهتم بالعمل التربوي والتطوير على مستوى الدول الأعضاء. يعني الدول الأعضاء احنا عندنا 7 دول اللي هي الإمارات والبحرين واليمن وقطر والسعودية والكويت وعمان ودول الخليج بالإضافة إلى اليمن. طبعا اهتمامات المكتب هو في تطوير، يعني خصوصا في تطوير التعليم بناء على احتياجات الدول.
آه،